سنة 2024 كانت نقطة تحول مهمة جدا لسوق الموبايلات في العالم كله. بعد ما السوق ده مر بفترة صعبة سنتين ورا بعض الدنيا كانت بتقع، أخيرا بدأ يفوق ويرجع تاني بقوة. شحنات الموبايلات في العالم زادت بشكل ملحوظ حوالي 7%، وده معناه إن حوالي 1,220 مليون جهاز اتباعوا، وده رقم كبير طبعا، وبيدل إن الناس رجعت تشتري تاني والسوق نفسه بيتغير. الرجوع ده ما كانش حاجة بسيطة كده وخلاص، لا ده كان أعلى معدل نمو شاف السوق من سنة 2021، وده معناه إن السوق رجع بقوة فعلا. في أسباب كتير ساعدت على التحسن ده، منها إن الأحوال الاقتصادية بدأت تستقر في بعض المناطق، وكمان ظهرت تكنولوجيات جديدة شدت الناس. النمو ده ما كانش زي بعضه في كل حتة أو عند كل الشركات، بس بشكل عام الدنيا كانت ماشية كويس. الربع الأخير من سنة 2024 بالذات كمل على نفس المنوال، واتشحن فيه حوالي 328 مليون جهاز، وده رقم كبير. ده معناه زيادة 2.8% عن السنة اللي قبلها، والأهم من كده إن ده كان خامس ربع سنة على التوالي بيحصل فيه نمو. التقدم المستمر ده بيأكد إن السوق قوي وقادر يتأقلم مع طلبات الناس المتغيرة والضغوط الاقتصادية. الناس اللي في صناعة الموبايلات كانوا مستنيين أي علامة إن السوق يتحسن، وسنة 2024 حققت ده وحطت أساس جديد للتوقعات والخطط للسنين الجاية. الرجوع القوي ده حصل بسبب كذا حاجة مهمة اشتغلت مع بعض. أول حاجة، مشاكل سلاسل الإمداد اللي كانت معطلة الإنتاج والتوزيع عند شركات كتير بدأت تخف. تاني حاجة، ظهرت موجة جديدة من الابتكارات، خصوصاً في حاجات زي استخدام الذكاء الاصطناعي وتطور الموبايلات اللي بتتني، ودي بدأت تشد اهتمام ناس أكتر. وكمان الحملات التسويقية القوية والأسعار الكويسة من شركات مختلفة، خصوصاً الشركات اللي بتهتم بالناس اللي بتدور على موبايلات متوسطة أو سعرها على قد الإيد، لعبت دور مهم في إنها تخلي الناس تشتري أكتر. الأسواق الناشئة كمان فضلت سبب مهم في زيادة عدد الموبايلات المباعة، وده عوض شوية التشبع اللي موجود في الأسواق الكبيرة القديمة. النشاط الجديد ده في سوق الموبايلات حاجة كويسة جدا لصناعة مهمة قوي في حياتنا دلوقتي وفي التطور التكنولوجي. النمو الإجمالي اللي هو 7%، واللي معناه إن اتباع 1,223 مليون جهاز بدل 1,141 مليون في 2023، بيرسم صورة واضحة إن السوق بيرجع تاني. ده بيقولنا إنه حتى لو الناس ما بقتش تغير موبايلاتها بسرعة زي زمان، لسه في طلب قوي على الأجهزة الجديدة، خصوصاً لما يكون فيها تطور حقيقي أو سعرها كويس مقابل إمكانياتها. الوضع دلوقتي جاهز إن الشركات تستغل النجاح ده، بس المنافسة لسه شديدة جداً زي ما هي. سامسونج، الاسم اللي دايما مرتبط بابتكارات أندرويد ومنتجاتها الكتير، قدرت تحافظ على المركز الثاني في سوق الموبايلات العالمي سنة 2024. عملاق التكنولوجيا الكوري الجنوبي ده شحن حوالي 222.9 مليون جهاز، وبكده أخذ حصة حوالي 18% من السوق، وده خلاها تقريبا متعادلة مع آبل على المركز الأول. بس بريك تايم طبعا خمسة زي منافستها الكبيرة آبل، سامسونج كمان شافت انخفاض بسيط في شحناتها السنوية حوالي 1%، وده معناه إنه حتى مع تشكيلة الموبايلات المتنوعة اللي عندها، من الأجهزة الغالية اللي بتتني لحد الأجهزة اللي سعرها كويس، المنافسة الشديدة في السوق وتغيير أذواق الناس عملوا تحديات كبيرة عشان الشركة تكبر خلال السنة دي. من أكتر المشاكل اللي واجهت سامسونج كانت في فئة الموبايلات المتوسطة اللي المنافسة فيها قوية جدا. سلسلة جالاكسي A المشهورة بتاعتها اللي دايما كانت بتبيع كتير
وواجهت منافسة أصعب من الشركات اللي بتقدم أسعار مغرية جدا ومواصفات زيها، ويمكن أحسن منها كمان في بعض الأحيان. الضغط ده في الفئة المتوسطة غالبا هو السبب في الانخفاض البسيط في إجمالي الشحنات بتاعتها. في الربع الأخير من سنة 2024 سامسونج شحنت حوالي 51.9 مليون جهاز. الرقم ده بيبين قد إيه المعركة مستمرة عشان تحافظ على حصتها في السوق في كل فئات الأسعار، خصوصاً مع وجود منافسين أقوياء وطموحين راجعين بقوة. بالرغم من كل التحديات دي، استراتيجية سامسونج لسه متنوعة وفيها كذا اتجاه. الشركة لسه رائدة في تكنولوجيا الشاشات، وكمان لاعب أساسي في سوق الموبايلات اللي بتتني اللي بيكبر يوم بعد يوم، زي جالاكسي زد فولد وزد فليب. الأجهزة الغالية دي بتبين قد إيه سامسونج شاطرة في الهندسة والتصنيع، وبتقدم تجارب استخدام مختلفة ومميزة بتعجب فئة معينة من الناس، بس الفئة دي بتكبر مع الوقت. وكمان شبكة توزيع سامسونج العالمية الكبيرة واسمها المعروف والقوي في السوق، كل ده بيديها أساس متين تقدر تقف عليه. الشركة كمان بتستثمر جامد في إنها تدخل الذكاء الاصطناعي في أجهزتها، وده عشان تحسن تجربة المستخدم وتعمل مميزات جديدة تخلي الناس تشتري موبايلات جالاكسي بتاعتها، سواء الغالية أو الرخيصة. لو بصينا للمستقبل، فطريق سامسونج عشان ترجع تنمو تاني غالباً هيكون في تركيز مستمر على الابتكار، خصوصاً في الأجهزة الغالية زي سلسلة S والموبايلات اللي بتتني. وفي نفس الوقت لازم تعيد التفكير في خطتها لسوق الفئة المتوسطة. مواجهة المنافسة الشرسة من الشركات الصينية في فئة سلسلة A هيكون حاجة مهمة جداً لهم، وده ممكن يكون عن طريق إنهم يضبطوا التوازن بين المميزات والأداء والسعر، أو يمكن إنهم يتميزوا عن طريق تجربة السوفت وير الحلوة وربط الأجهزة بتاعتهم ببعض بشكل كويس. قدرة سامسونج إنها تعدل في تشكيلة منتجاتها الكبيرة عشان تناسب كل الناس وتقدر تواجه الأسعار القوية من المنافسين، هي دي اللي هتحدد طريقها هيكون عامل إزاي في السنين الجاية. الجزء السابع، أوبو وفيفو، ابتكار مستمر وحضور قوي في السوق. حافظت أوبو على مكانتها بين أكبر 5 شركات للهواتف الذكية في العالم سنة 2024، وده بيوضح قوتها واتزامها بالابتكار. الشركة شحنت 103.6 مليون وحدة، ودي بتمثل 8% من حصة السوق العالمية، وده بيمثل نمو بسيط لكن إيجابي بنسبة 2.8% مقارنة بالسنة اللي قبلها. نمو أوبو كان سببه الأساسي علامتها التجارية اللي بتحمل اسمها، واللي فضلت تركز على نقاط قوة تكنولوجية مميزة، خصوصاً في أداء الكاميرا وتكنولوجيا البطارية بما فيها حلول الشحن السريع. الاستثمار ده في البحث والتطوير ساعد أوبو إنها تعمل لنفسها مكانة خاصة وتجذب المستهلكين اللي بيهتموا بقدرات التصوير وسرعة شحن موبايلاتهم. ورغم إن علامة أوبو نفسها شهدت تطور إيجابي، إلا إن علامتها الفرعية وين بلس شافت انخفاض ملحوظ، ويقال إن شحناتها قلت بأكثر من 20%، وده بيوضح قد إيه إدارة كذا علامة تجارية في سوق في منافسة كبيرة بيكون معقد. لكن علامة أوبو الرئيسية استفادت من سعيها المستمر للابتكار وحضورها التسويقي القوي في مناطق مختلفة. الشركة كانت بتوسع مجموعة منتجاتها بشكل فعال عشان تشمل تشكيلة أوسع من الأجهزة، من الأجهزة الرائدة الفخمة لحد الأجهزة المتوسطة اللي سعرها مناسب أكتر، وده عشان تتأكد إنها بتلبي احتياجات ورغبات شريحة واسعة من المستهلكين في أسواق مختلفة. فيفو، وهي شركة صينية تانية مشهورة ودايما بيتشاف إنها منافس قريب لأوبو، هي كمان قدمت أداء قوي في 2024. فيفو شحنت 100.9 مليون وحدة، وده بيمثل زيادة كبيرة بنسبة 14% عن 88.5 مليون وحدة اللي شحنتهم في 2023.
النمو القوي ده سمح لفيفو إنها تحافظ على وجود عالمي كبير. استراتيجية الشركة اعتمدت بشكل كبير على قوتها في الصين والهند، والسوقين دول مع بعض شكلوا نسبة ضخمة وصلت ل 77% من شحناتها العالمية. التركيز الإقليمي ده بيأكد فهم فيفو العميق ونجاحها في اختراق الأسواق الآسيوية دي اللي فيها عدد سكان كبير وحركة نشطة. جانب أساسي من استراتيجية فيفو في الهند كان مشروع مشترك مع ديكسون تكنولوجيز بهدف تعزيز قدرات التصنيع المحلي وسلاسل التوريد. الخطوة دي بتتماشي مع مبادرة صنع في الهند، وبتساعد فيفو إنها تخدم السوق المحلي بشكل أفضل. سلسلة في من فيفو المعروفة بتصميمها الأنيق ومميزات الكاميرا، أداؤها كان كويس بشكل خاص وساهمت بشكل كبير في نموها. غير أبو فيفو، علامات تجارية صينية تانية زي هونر ولينوفو وحتى هواوي اللي وحدة رقائق هاي سيليكون فيها ضاعفت إيراداتها، حققت نمو بنسب مكونة من رقمين، وده غالباً كان بسبب التوسع في الأسواق الخارجية وعودة الطلب على الهواتف الذكية الاقتصادية، وده بيأكد أكتر الأداء القوي للشركات الصينية بشكل عام.